نهار جديد في حياة طالب في الحي الجامعي. اليوم فقت شوية معطل، قديت الفطور وفطرت انا والاخ مصطفى. مرحبا بك السي مصطفى. حتقعد المدني اليوم الفطور زين المدني. في الجيج. عملوا الرماج. لا ما يفنى ملو. وي هذا صاحبي الزيت توي هذا. هذيك هي ديال الزيت دائما راه. هذا الزق. اقسم من الزق. إمليل. باش دير لا بلا ما تلزج يقول كاع الا. وهنا كنتسنى متى توصل 6 باش نتفرج في اول ماتش ديال المنتخب في كاس افريقيا. اكبر عدد من الدقائق، كذلك ياسين بونو اللي هو ثاني لاعب واخد اكبر عدد من الدقائق مع وليد الركراكي، وكذلك القائد رومان سايس وبقية اللاعبين، جميع الارقام ودقائق. عرفتي واحد الملل ترى ما يمكنش. واخيرا وصلت 5. هنا سال الشوط الاول ب1-0. الصراحة الماتش داز ناضي، قوتنا ونشطنا فيه مزيان، ونيت باش نخرجوا شوية من هاد stress ديال الامتحانات اللي كندوزو فيهم دابا شي شهر تقريبا. المهم هادشي اللي كاين في هاد ال vlog، كان معكم المدني اوبلا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.